ما تشغلش بالك باي حد حواليك. ولا فاكر مين اساني خلاني ادوس على المكسر. ان انا اعرف اتعامل مع الشخص ده بالطريقه دي واتعود عليه، هاجي بكره اتعامل مع شخص تاني هيبقى بطريقه مختلفه ونظام مختلف. لو مش مطيع انا هسيبهم. مش دور موظف، انت دورك دور اداري اكتر. الناس اللي موجوده دي هتتطور وهتبقى كويسه، حلو، هتتطور مع الوقت لكن مش دلوقتي. كواحد عايز يعمل كونتنت بس ما عندوش وقت كتير ان هو يعمل كونتنت، فكرة ان انت تحاول تصور الحياة في يومك بهدف ان انت لما يجي حاجة في بالك او عايز تتكلم عن حاجة او في موضوع معين تقدر انك تتكلم عليه، وبعد كده تقط الفيديوهات دي وتنزلها عندك ويبقى عندك محتوى. وكواحد وكلنا طبعا يعني عندنا شغل، والشغل ليه الأولوية الأكبر، فأنت لو مش هتصور كونتنت جنبه عشان هو مهم مش هتصوره، يعني الشغل دايما هيبقى ليه الأولوية. فلو الشغل جه على الكونتنت هتسيب الكونتنت وتكمل شغل. فلو انت دخلت الكونتنت في يومك، تصويره بقى، ان انت بتتكلم طول الوقت، طول الوقت الحاجات دي دوكيومنتد معاك، فخلاص انت قادر ان انت تستخدم الفيديوهات دي في اي وقت. فده اللي انا بحاول اعمله، ان يعني ده اول فيديو في الموضوع، ولو حسيت ان هو كويس هكمل تاني في الحاجه دي. والهدف من الموضوع ان انا عايز اقرب منكم اكتر، عايز اتكلم اكتر، عايز اقول حاجات كتير قوي، في مواضيع كتير قوي عايز اتكلم فيها، وفي حاجات كتير قوي حاسس ان ممكن ناس كتير تستفاد من الحاجه اللي انا بعملها دي، حتى لو حاجه صغيره، حتى لو روتين انا متعود اعمله، حتى لو طريقه شغل، طريقه تفكير. اتمنى يكون فعلا فيديو مفيد. فالحقيقه ان النهارده الجمعه ومفيش في حياتي يعني واحد بيحاول يبني نفسه وبيتطور وبيشتغل وبيبني بيزنس وبيعمل حاجات كتير في بعض، ما بيبقاش عندك يوم اجازه قوي. والحقيقه ان دي مش حاجه وحشه، بالعكس، لان انت كواحد بتشتغل انت بتبقى مستمتع بالحاجه اللي بتعملها، فانت راضي، انت مش متضايق، مش حاسس اللي هو يو بقى انا هصحى النهارده هعمل كذا وكذا وكذا، لا، ما فيش الكلام ده. انت بتحاول تستمتع بالحاجه اللي بتعملها وفي نفس الوقت ما تجيش على صحتك، وده الاهم في الموضوع. وعشان كده احنا رايحين الجيم دلوقتي عشان ما نجيش على صحتنا. فان شاء الله يكون برضو الفيديو ده سبب في ان احنا نلتزم في حاجه زي دي. واتمنى والله، انت عارفين، لو الفيديو ده هيخليني اكون ملتزم ان انا اروح الجيم كل يوم مش هبطل، وهيبقى في دردشه بسيطه كده واحنا مع بعض، ويبقى الموضوع مفيد لينا كلنا يعني. فيلا بينا. والله في حاجات كتير قوي عايز اتكلم فيها، يعني الموضوع نعتبره دردشه اكتر من هو اي حاجه تانية عشان محدش برضه يزعل. بس في انت كواحد تحاول انك تشتغل على نفسك عشان تنجح وتحقق حاجه في حياتك، بغض النظر ايه هي الحاجه. يعني انت بتعمل، لو انت كل يوم بتصحى من النوم تروح تشتغل وبترجع، ده في حد ذاته محتاج تفكير، محتاج انك تكون شخص فايق رايق، مش عايز تشغل بالك اللي حواليك، ودي اهم نقطه، دي اللي انا جاي اتكلم فيها يعني. ف الحقيقه ان بشوف كتير قوي على يعني لما بفتح الفيسبوك كده بتضايق. انا ما بقتش اكتف على الفيسبوك قوي زي زمان، بس فعليا لما بفتحه بتضايق. ليه؟ لان بشوف ان في ناس تحس ان هم قاعدين فاضيين مستنيين حاجه تنزل عشان يتكلموا عليها. وانا بتكلم هنا تحديدا على المجال بتاعنا احنا، على ان احنا مثلا حد عمل حاجه كويسه وحشه ايا كان لازم نتكلم عليها. انا ما عنديش مشكله ان احنا نتكلم عن حاجه طالما الحاجه كويسه، وفي بينا احنا كمجتمع مصممين الناس بتتكلم في الحاجات الكويسه بشكل حلو جدا وبتشجع بعضها، وكوميونتي لطيف، والناس بتقابل بعض وبيعملوا ايفنتس. الحاجات دي كلها حلوه جدا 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 وما كانتش موجوده زمان، واحيي اللي بدا الموضوع عشان الموضوع من بعدها فتح بشكل كبير قوي. بس فعليا كل حاجه ليها سلبيات وايجابيات. فالسلبيات بتاعت الموضوع ده ان الناس بقى عندها حريه الراي بزياده، ان هي تنتقد بشكل مش كويس، بشكل يخلي البني ادم يبقى متضايق من جوه، هو ليه في بني ادمين بالشكل ده. فالحقيقه ان احنا لما بفتح مثلا اشوف على اللي بيحصل دلوقتي حاجات يعني الناس بتتكلم عليها، مش عايز اتكلم عليها بشكل مباشر لان مش هو ده هدفي من الموضوع، ولكن هدفي على ان انت كواحد بتفكر انت عايز تنجح وعايز توصل لحاجه، ما تشغلش بالك باي حد حواليك، ما تشغلش بالك ايه اللي بيحصل. يا جماعه الناس بتاكل في بعضها بره ايا كان،
انا واحد مركز في شغلي، انا بصحى من النوم عايز اعمل 1 و2 و3، هدفي اوصل لكذا، بشير شغلي عشان دي جزء من شغلي، ان انا اشير شغلي، مش ان انا ابقى مخبي، مش بغرضي ان انا اتباهى ولا اعمل اي حاجه، لا انا بشير، وغرضي من الكونتنت مش ان انا اتباهى، لا انا غرضي ان انا اشير واشتغل، ده جزء من شغلي. فركز في الحاجات دي وما تركزش في ان انا بقى عايز انتقد ده وده عمل وده ما عملش. طب هما بينتقدوا في بعض، انا ماليش دعوه، خرج نفسك من القصه دي. فاهم الفكره؟ وحلو ان انت لو واحد طبيعي يعني لسه بيبتدي في المجال، وكلنا كنا كده، ودي حاجه مش عيب، ان انت بتحاول انك تكون قريب من الناس، وتحاول بالذات انك تكون قريب من الناس الشاطره. وبالعكس دي مش حاجه وحشه، لان هي حاجه بتعليك انت كواحد يعني. والعلاقات مهمه جدا جدا فوق ما تتخيل، ان انت تكون علاقاتك كويسه مع كل الناس حواليك، دي حاجه حلوه قوي. وبالذات لو انت كمان بتحاول انك تكون قريب من الناس الشاطره وتتعلم منهم، ويكون في فرص كويسه، مش حاجه غلط، مش عيب. بس خليك انت البني ادم اللي هو مش بيشعل الشعلة من الاخر، يعني ما بيكونش هو البني ادم اللي ممكن يشير لحاجه يخلي حد تاني يشير ليها فالموضوع يكبر. فلا، خلينا ابسط من كده يا جماعه، وخلينا بنحاول نشتغل على نفسنا وكلنا ننجح وربنا يرزقنا بس. فده الهدف من الموضوع. وفي حاجه دايما بحب اتكلم عليها في موضوع الرزق ده، وطبعا مش انا اللي قايلها، يعني في ناس اتكلمت عنها كتير، ولكن انا مقتنع بيها والحمد لله. يعني ربنا يعني منور بصيرتي في ان انا شايف ان دي فعلا حاجه مهمه. وهو الرزق عباره عن مشي مش جري. يعني مثلا الحاجه الوحيده اللي ربنا قال عليها امشوا في القران ان انت تمشي لرزقك، مش محتاج انك ولا تكون بتجري ولا بتهرول ولا بتخبط في الناس ولا بتعمل اي حاجه عشان توصل لحاجه. انت بس هدفك او مسؤوليتك في الموضوع الرزق ده ان انت تمشي. لو انا هفضل قاعد في البيت ما بعملش حاجه فطبيعي الرزق مش هيجيلي. بس لو انا قمت رحت الشغل، عملت كذا، رحت حاولت اعمل علاقات هنا، اشتغلت على نفسي في كذا، بعمل اللي المفروض يتعمل، ما بقرصش على نفسي، بعمل اللي المفروض يتعمل عشان دي حياتي، بعمل ده عشان وانا مبسوط، ما بأثرش على صلواتي مثلا، ما بأثرش على ديني، ما بأثرش على علاقتي باهلي، ما بأثرش انا عديت الطريق ما بأثرش على اي حاجه من الحاجات دي. فخلاص انت كده ماشي في طريق رزقك، فده كل ده كويس. بس لو انت بتجري وبتكسر في الدنيا وبتحاول تدوس على ده، تحاول يعني تخلي علاقاتك وحشه مع مجموعه معينه عشان تكسب مجموعه تانية، فكل ده مش مطلوب منك عشان رزقك يجيلك. انت فاهم الفكره؟ اللي ربنا بقى طالب فيه انك تجري فعلا وتهرول وتعمل قصارى جهدك فيه هي العباده. تمام؟ يعني انا ما عنديش مشكله لو انا مثلا لا اخد واحد صاحبي عشان ارشحه لحاجه في الشغل وافضل معاه عشان بساعده والكلام ده كله، فاحنا هنا في جدعنه، في رجوله، بنحاول ان احنا نساعد بعض، كل ده حلو. بس لو انا مثلا مستني واحد صاحبي عشان اروح اصلي وصاحبي ده اتاخر، لا هسيبه واروح اصلي. ليه؟ لان انا دي حاجه مش مطلوب مني ان انا استنى فيها، لا انا المفروض فيها اسابق الناس عشان اروح اصلي واعبد ربنا. ربنا طالب مننا ان احنا تسابقوا في الحاجه دي. تمام؟ انا مش شخص ديني، انا مش فاهم في الدين كويس، بس بحاول فاهم باللي انا قادر اقوله لك دلوقتي يعني. فبس ده النقطه اللي كانت مشهوره في زوري اللي كنت لازم اتكلم فيها. ومبسوط من النقطه الصراحه. الحقيقه ان الجيم اللي انا رايحه ده، وطبعا في جيم، في كذا جيم. الجيم يعني ده فيه فروع كتير، وفي فروع منه كتير قريبه مني. الحقيقه ان انا منقي واحد من الجيمات البعيده عني، وده في سبب في الموضوع يعني، وانتوا اكيد عارفينه، وهو انت كواحد مستهلك في العموم بتدور على الحاجه اللي تريحك مش الحاجه الرخيصه. يعني مثلا الجيم ده حصل وان انا اشتركت فيه لانه كان في اوفر كواحد يعني ممكن يشد الاوفرز عادي يعني كبني ادم، فاشتركت فيه. اكتشفت ان يعني لا اله الا الله كلها مشتركه في نفس الوقت اللي انا مشترك فيه، حاجه غريبه جدا. فاللي هو انا ما بقتش عارف اروح الجيم، ما بقتش اطيق ان انا اروح في الزحمه، دوشه، مش مرتاح، وانا ما كنتش متعود على النظام ده في الجيم. متعود انه يكون ابسط من كده واهدى من كده، فما بقتش بروح، فبقيت بروح للحاجه الابعد. فاكتشفت ان انا من البدايه لو كنت
وفرت شويه الفلوس اللي هي سيبك من الاوفر ده، ورحت حطيتها في الجيم اللي هو اغلى بس جنب بيتي ومريح اكتر، كنت زماني رحته واستغليت الفلوس اللي بتدفع كل يوم وانا ما بروحش، لان انا في الجيم ده حرفيا ما بروحش، فانا خسران فيه. ففكر فيها كده في كل حاجه، هتلاقي ان فعلا انت في حاجات كتير ممكن تشتريها بالفلوس. يعني مثلا الوقت اللي انا باخده عشان اروح الجيم ده، انا كنت ممكن اشتريه بالفلوس واروح جيم جنب البيت عندي. تمام؟ فخلي في بالك ان اي حاجه ممكن في الحياه تشترى بالفلوس اشتريها بالفلوس. اي حاجه لو انت عندك وقت تقدر انك تشتريه بالفلوس اشتريه بالفلوس. ليه بقى بقول لك كده؟ لان في حاجات ما بتعرفش تشتريها بالفلوس. يعني مثلا لو انت عايز تتعلم خبره في حاجه جديده، فحاجه زي كده هتخليك انك تستهلك وقت. طيب الوقت اللي انت هتستهلكه ده، انا اشتريت الوقت ده بالفلوس من حاجه تانية عشان احطه هنا عشان اتعلم حاجه جديده. فالحاجه دي انا مش هينفع اشتريها، مش هينفع اشتري اكسبيرينس من حد، تمام؟ بس ينفع اشتري الوقت اللي هيخليني عارف اتعلم الاكسبيرينس دي. فاهم الفكره؟ فده اللي انا اقصده بالموضوع ده. انا ايدي اللي بعيد عن ايدك، ظلم لما تغيبي في نارتك وانا اجيلك. فكرة ان انت كواحد تعمل كونتنت، مش بكلمك على الجودة ولا بكلمك على ايه الحاجة اللي انت بتقدمها، مع ان اللي انت بتقدمه المفروض ان هو مهم يعني، ولكن بكلمك على الكونسبت نفسه بتاع ان انت شخص بتقدم محتوى في العموم بيخلي شخصيتك مختلفة. وده معناه ان انت في لما تيجي تصور، يعني مثلا وانا بصور بره، صورت كتير بره قبل كده يعني مش اول مرة، بس اول مرة انا فاكر كان الموضوع حساس قوي بالنسبة لي. يعني مثلا خايف حد يقول لي ما تصورش، خايف مثلا ببقى محرج كده وانا بتكلم، ما ببقاش على طبيعتي، عارف اللي هو حاسس ان انا بعمل حاجة غلط. بس مع الوقت بقى بالنسبة لي اللي هو المحرج يكلمني، يعني لو انت شايف ان في حاجة غلط تعالى قول لي، وانا بعمل بمبدأ ان انا ما بعملش حاجة غلط. مع الوقت بقى في زي ثقة جوايا كده، بقى ان انا يعني انا واثق انا بعمل ايه ومش هاممني رأي الناس، والنقطة دي مهمة جدا جدا. وده يخليك مع الوقت انت شخص تقدر تعمل كونتنت في اي وقت، تقدر تطلع تصور في اي وقت، طبعا مع الحفاظ ان انت يعني ما تجيبش وشوش ناس، يعني ما تبقاش قاصد تجيب وش حد او تصور حد بيعمل اي حاجة، لان ده مش صح. بس بتكلم عليك انت، يعني حاول انت اللي تظهر، انت اللي تتكلم، تبقى انت عندك ثقة في نفسك انك تطلع وتتكلم. والحاجة دي فعلا فعلا يعني هو في ناس بتبقى مولودة عندها شوية الثقة دي، يعني هي مكتسباها من ساعة لما اتولد، ولكن ما يمنعش ان انت لو ما عندكش النقطة دي خالص انك تتدرب عليها. بالعكس، ليه لا؟ دي من افضل الحاجات اللي ينفع تتدرب عليها، انك تبقى بتكسب ثقة نفسك انت. انا لو جيت بصيت على حاجات مثلا كتير ممكن حصلت لي كويسة في حياتي، كانت بسببها ايه؟ كانت بسببها ان انا بعمل كونتنت. يعني مش عايز اتكلم عن تفاصيلها، ولكن عايز اوضح لك فكره ان الكونتنت نفسه بيفتح لك سكك كتير قوي، بيفتح لك سكك ان انت تقدر تتعرف على ناس اكتر، ان انت لما تدخل مكان وفي ناس عارفاك يفرق معاك كويس، يفرق معاك ان انت بتشير المعلومه اللي انت بتعرفها فبتفضل ثابته جوه دماغك. انت فاهم الفكره؟ فكل ده بيفرق معاك لو انت بتعمل كونتنت طول الوقت يعني. طيب اخيرا رجعنا البيت. مشكلة لو انت بتقول ان الجيم بياخد ساعة، هو فعلا في وقت قبلها ووقت بعدها، فبياخد اكتر من ساعة بكتير، يعني يمكن 3 ساعات. بس خلينا كده نرتب اولوياتنا في حاجات بسيطة كده هعملها الاول.
يعني مثلا كواحد المفروض ان هو اكتف على السوشيال ميديا، ففي ستوري المفروض انزلها دلوقتي، فهنزل الستوري كده وانا معاكم. طيب دي كده الستوري، وده بعمل شير لنفس البوست على الستوري عشان افكر الناس بالمجلة. كنت بتكلم انا على المجلة يعني. انا دلوقتي معايا نوت بوك، ودايما بحب ان هي تكون نوت بوك مش بكتب على لابتوب او حاجة. الموضوع بيفرق معايا الصراحة قوي في ان انا ارتب الافكار اللي عندي. تمام. انا مثلا عندي حاجات النهاردة هعملها مع الوقت اللي انا هشتغل فيه، فالحاجات دي لازم اعملها كلها بالترتيب بالاولوية. يعني مثلا في حاجات مهمة جدا ان انا اعملها في الاول عشان هي لازم تخلص النهاردة، في حاجات في الاخر لو انا ملحقتش ممكن اجلها عادي، الموضوع عندي فيه رفاهية الوقت. فعشان كده لازم اكون كاتب الحاجات بالاولوية، ايه الحاجات اللي ابدا بيها وايه الحاجات اللي ممكن اخرها. فانا كان عندي كذا تجهيزة كده، وعندنا ميتينجز الاسبوع ده، بداية الاسبوع اللي هو من اول بكرة يعني، وفي حاجات كتير، فمفروض ان انا اجهز ليها من قبل ما نبدا. حاجه من ضمن الحاجات برضو اللي عايزين نعملها ان احنا بندور على كونتنت كرييتور عندنا في الشركه، وكونتنت كرييتور يكون سعودي يعني، او فاهم جدا في الثقافه السعوديه وبيعرف يكتب باللهجه السعوديه يعني. ف احنا عندنا مشكله في ان احنا مش عارفين نجيب الشخص المناسب. اشتغلنا مع ناس كتير جدا جدا كانت شاطره، بس الناس الشاطره دايما بتكون بتشتغل في مكان، فبيكون ليهم الاولويه في مكان تاني، فما بنعرفش نلتزم معاهم، هم ما بيعرفوش يلتزموا معانا بمعنى صح. فمش عارفين نلاقي بقى شخص مناسب ملتزم يفضل معانا فتره طويله نعرف نعتمد عليه. ف احنا كده كده هنزل ستوري دلوقتي بان انا بدور على الناس دي، بس مش عارف الفيديو ده ممكن ينزل امتى. بس لو انت شفت الفيديو ده في العموم وانت شخص شايف انك شاطر في المجال اللي انت فيه، طبعا لو ليه علاقه بالماركتنج يعني، ابعت لنا على الايميل اللي هو hello@outcircle.net، هحاول اكتبه لكم يعني ان شاء الله ما انساش، او ابعتوا لي على الانستجرام هبعت لكم الايميل على طول. بس اكتب في السبجكت الوظيفه اللي انت بتشتغلها بالظبط، وبعد كده حط بقى شغلك البورتفوليو والسي في بتاعك بكل بساطه يعني. بس هو ربنا يقدم لي في الخير يعني. وكونتنت كرييتور نقصد بيها يعني مش كوبي رايتر بس، هو شخص بيقدر يعني يكتب الكونتنت العادي، ويقدر يطلع افكار، يقدر يبتكر افكار، يقدر يطلع كونسبت الفيديوز، يقدر يطلع مثلا سلوجان لحاجة هنشتغل عليها فيتبني عليها حاجات تانية كتير، يقدر يعمل استراتيجي. فهو الشخص مبدع اكتر من ان هو بس بيكتب محتوى، مش عايز كوبي رايتر انا. فالحقيقة ان احنا بقالنا فترة فعلا بندور على حد شاطر مش لاقيين. فدخلت انا دلوقتي عملت نزلت ستوري عشان بدور فيها على حد، ومستني الناس تبعت لي. في حد بعت لي دلوقتي فهنشوف برضو الكلام على ايه. الشخص اللي عارفني كويس هيبقى عارف ان انا شخص ما بعرفش اعمل غير الحاجة اللي انا اكون بعرف اعملها بنفسي يعني. ما بحبش حد يعمل لي حاجتي، ما بحبش حد يعمل حاجة عني، ومش عشان ان انا محرج او كده، لا الموضوع مش في الحتة دي خالص، ولكن عشان انا عايز اعملها بالطريقة اللي انا عايزها. دايما انا عندي تطلعات ان الحاجة لازم تطلع بالبرفكشنزم، الشكل اللي هو افضل حاجة في الدنيا، اللي في خيالي مش اللي في الحياة، هو في خيالي ده اكتر حاجة حلوة، مش مهم ايه بالنسبة للناس عاملة ازاي. فدايما مثلا لما حد يعمل حاجة حلوة في العموم هي بالنسبة لي مش احلى حاجة، مش شايفها احسن حاجة بالنسبة لي. فدي دايما كانت مشكلتي لما بدأت الشركة عندي، والحمد لله كان في يعني ناس بتشتغل معايا في التيم وكده. الناس اللي بتشتغل معايا دول ناس شاطرة جدا وكويسين جدا في مجالهم ومن احسن الناس في السوق، بس الحاجات اللي بيعملوها بالنسبة لنا مش شايفها يعني، كانت فاضل لها تكة وتبقى بالطريقة اللي انا عايزها. فبعد كده اكتشفت ان اسلوبي اللي انا بطلع بيه دايما في الشغل مش شرط هو الحاجة اللي لازم تنجح وتروح للعميل وتنزل وتحقق مبيعات وتجيب لنا فلوس. ممكن عادي يعني ممكن شغلهم يمشي وممكن شغلي يمشي، ممكن يبقى فيه تطلعات مختلفة. ففكرة ان انا شخص في المجال وفاتح شركة وفي ناس بتشتغل نفس الشغلانة اللي انا كنت بشتغلها، دي عامله لي مشكلة، عامله لي ازمة، ان انا دايما عايز كل حاجة تطلع زي ما انا عايز. فلما ابتديت اغير طريقة تفكيري في ان انا لا، مش كل حاجة تطلع زي ما انت عايز، سيب الفرصة للناس تطلع اللي عندها، وقدم للكلاينت وشوف نتائج، واديهم الكريديتس في ان هم فعلا طلعوا حاجة كويسة،
مش لازم زي ما انت عايز، بس هي فعلا كويسه في السوق. فاهم اللي اقصده؟ ويبقى بس التاتشات بتاعتك تاتشات بسيطه، مش تاتشات تغير الموضوع 180 درجه. فلو انت شخص بتحاول انك في يوم من الايام تبقى انت، مش هقول لك تفتح شركه، بس انت لو انت ار دايركتور، الار دايركتور نفسه في حد ذاته بيبقى مش كل الشغل بيعمله، يعني الشغل اللي بيطلع من التيم ما بيبقاش هو اللي عامله بايده، بيبقى مدي توجهات، مدي كومنتس هنا. بس هتلاقي دور الار دايركتور في التصميم او البروجكت اللي طلع كام 10% 20%، بس استحاله يبقى 80%. ليه؟ لان فعليا في حد اشتغل بايده هناك طلع الشغل ده، وانت اديت كومنتس بس، او انت اديت توجه في البدايه، فخلاص هو اشتغل بناء على ده. فهتلاقي ان انت لو عايز كل حاجه بالظبط تطلع زي ما انت عايز، يعني انت بتضيع في وقت، بتضيع في مجهود منك انت، لان انت عندك مسؤوليات تانية، وبتكسر ثقة الشخص اللي شغال تحتيك. انت فاهم انت بتعمل ايه؟ ففكرة انك تسيب الناس تمشي، الناس تشتغل وتطلع احسن ما عندها، دي افضل حاجة. طيب هتيجي تقول لي ان الناس فعلا، مثلا الكلاينت كان عنده تطلعات بشكل معين، ولو انا ما عملتهاش بايدي الموضوع مش هيمشي. ودي فعلا نقطة فيصلية ونقطة مهمة جدا في الموضوع ده. انا كعمار دوري كصاحب شركة، لما باجي اعين ناس ببقى بعين ناس فعلا شاطرة هتقدر تحقق الحاجة دي. ببقى عارف ان هم يعني لو ما كانوش شاطرين في العموم، هم يعني اقل حاجة هيبقوا شاطرين يا اشطر مني. انت فاهم الفكرة؟ ففكرة ان هم يطلعوا حاجة هي 100% الناس دي فاهمة هي بتطلع ايه. طيب لو انت شغال في شركة والناس دول انت مجبر انك تشتغل معاهم، ده موضوع تاني ومختلف تماما، وليه ابعاد كتيرة قوي. ليه ابعاد بمعنى ايه؟ ان انت اصلا دورك من قبل ما تروح الشركه مش ان انت يا فرحان بالبوزيشن انك هتبقى ار دايركتور وتمسك تيم والكلام ده كله. حلو، مين التيم بقى اللي هتشتغل معاه؟ انت المفروض يعني تعرفهم، تقعد معاهم ميتنج 1 تو 1، تفهم كل واحد بيقدم ايه، تفهم ده بيقدم ده كويس قوي في الحته الفلانيه، ده كويس في الحته التانية. فانا لما اقعد مع الاداره، مع الكرييتيف دايركتور، مع المانجر، مع السي او بتاع الشركه، انا جيت لما بصيت على التيم لقيت ان فيهم 1 و2 و3، ناقصنا 4 وناقصنا 5. انتوا ازاي شغالين من غير 4 و5؟ فعشان نطلع النتائج اللي انتوا طلبتوها مني، انا محتاج في التيم حد يكون بيعمل كذا وحد بيعمل كذا. فلازم يكون دورك في كار دايركتور مش دور موظف، انت دورك دور اداري اكتر. ادخل في حته الاداره، عرفهم ان انت هنا عندكم نقص في كذا، عرفهم ان انت محتاجين تزود الامكانيات في كذا. طب انتوا مش هتقدروا توفروا ده، خلاص نشغلهم فريلانس. الحاجه اللي انا محتاجها هنا هنطلعها فريلانس. طب الناس اللي موجوده دي هتتطور وهتبقى كويسه، حلو، هتتطور مع الوقت، لكن مش دلوقتي. انت دلوقتي مفروض مطلوب منك انك في ال3 شهور مثلا، اللي هم الفتره اللي في الاول اللي بيحددوا فيهم مستواك في الشركه، انك تثبت نفسك. هتثبت نفسك ازاي؟ بالنتائج اللي بتطلع من التيم، مش منك انت كشخص لوحدك. مش هيشوفوا ده شخص ملتزم، بيجي في ميعاده، بيعرف يدي توجه صح، بيعمل صح. النتيجه فين؟ فانت لو ما بتطلعش النتيجه انسى كل اللي انا قلته ده. فرقم 1 بالنسبه للاداره، بالنسبه للكرييتيف دايركتور، بالنسبه للناس المانجمنت كلها، بتبص على النتيجه. فانت هتقول لهم، هيطلبوا منك 1 و2 و3 في بدايتك انك تحققه بعد 6 شهور، قول لهم لا انا عندي نقص في كذا محتاجه الاول عشان اقدر احقق لك ده، بس بالتيم اللي موجود اقدر احقق لك 1 و2 و3 و4. انت فاهم الفكره؟ بس اكتر يعني علاقة صعبة في الدنيا علاقة البني ادمين مع البني ادمين، ان البني ادم يتعامل مع بني ادم. يعني مثلا انا لما بتعامل مع اللابتوب، خلاص هو ليه طريقة ثابتة انا بتعامل بيها. لو وقف شوية هعرف اسيرش واطلع مشكلته، هوديه لحد يحل لي مشكلته ويرجعه لي تاني فاعرف احلها، اعرف اسيرش على اليوتيوب واحل مشكلته. لكن البني ادم كيمياء مختلفة، في كيمياء متغيرة بتختلف من شخص للتاني. فان انا اعرف اتعامل مع الشخص ده بالطريقة دي واتعود عليه، هاجي بكرة اتعامل مع شخص تاني هيبقى بطريقة مختلفة ونظام مختلف. فلو انا من جوايا مش شخص فليكسبل اعرف اتغير على حسب الناس اللي انا بتعامل معاها، لا يبقى انا عندي مشكلة. يبقى انا كده زي اللابتوب، انا لا محتاج اكون بعرف اتغير. ليه؟ عشان اعرف اتعامل مع الناس اللي حواليا. وانت بتتعامل في التيم مع الناس اللي شغالة معاك غير لما بتكون بتتعامل مع المانجمنت. لو انت بتتعامل مع التيم نفسه مع شخص مبتدئ غير لما بتكون بتتعامل مع شخص فاهم وعنده اكسبيرينس. فلازم طريقتك في التعامل وشخصيتك تختلف على حسب كل شخص انت بتتعامل معاه. في حاجات ثابته في شخصيتك مفروض ما بتتغيرش،
يعني انت مبادئك واسلوبك وانك محترم والكلام ده كله ده ثابت ما بيتغيرش، بس طريقتي في ان انا التفاصيل الزياده ولا اقل، النتائج ولا ديب ان ديتيلز، الكلام ده كله بيختلف من شخص للتاني. المانجمنت عايزه شيل كل التفاصيل، اديني نتائج بس، عايز اشوف نتائج. التفاصيل التيم محتاج يعرف ديتيلز اكتر، عرفني تفاصيل المشروع، عرفني عايزين يوصلوا لايه، عرفني الاهداف، عرفني كذا، والنتائج هتتقال، بس الاهم في التكنيكال بوينت دلوقتي. فاتمنى ان انت تكون فعلا يكون الفيديو ده مفيد، لان انا حقيقي ببقى مبسوط جدا لما حد يستفيد او يعرف حاجه انا بكون مريت بيها، وحاسس ان لو حد عرفها هيستفاد منها. وطبعا اكتر واحسن استفادة تاخدها انك تجرب الحاجة بنفسك. مش بقولك ان انت لما هتطلع من الفيديو ده هتبقى يعني مثلا نسخة مني عدى بكل التجارب ومريت بواحد واتنين لا، انت ما مريتش بحاجة. انت لازم تعدي بنفسك عشان تعرف احساسك وقتها يبقى عامل ازاي، هتعدي بالموقف ده ازاي، ثقتك في نفسك انت تزيد. فالكلام اللي انا بقوله اعتبره حاجه في المايند سيت كده عندك، انك المايند سيت بتاعك بشويه بيختلف عشان تقدر تبص للحاجات بمنظور مختلف، فتقدر يبقى عندك رؤيه اوسع للحياه. وانا الصراحه مبسوط بالفيديو ده. ليه؟ لان الكلام فيه مش مترتب. كل الفيديوز او معظمها اللي كنت بطلع فيها بيبقى انا مرتب عايز اطلع اقول ايه او عايز اوصل ايه، بس الفيديو ده كلام كله عشوائي يعني. وانا مبسوط الصراحه من حاجه زي دي، لان حاسس ان فعلا الكلام طالع من جوايا يعني. فمش عايز اطول عليكم الفيديو اكتر من كده، وقولوا لي في الكومنتس لو انتوا حبيتوا النوع ده من الفيديوهات، ممكن نبقى نرجع نتكلم فيه تاني. والموضوع الصراحه مريح ليا، ولو هو فعلا مفيد انا هبقى عايز اعمل اكتر من كده، ونبقى في تواصل اكتر من كده. وانا فعليا اكتف اكتر على الانستجرام، فلو انتوا عايزين تتواصلوا معايا حتى بشكل دايركت ابعتوا لي على الانستجرام، بحاول ارد على كل الناس. ولو في اي حد عايز يشتغل في حاجه ليها علاقه بالماركتينج، فعلا احنا بابنا مفتوح للناس الشاطره، فعلا احنا بنبقى فعلا عايزين ناس شاطره. ولو انت شخص مبتدئ وبتجتهد، على عيني وعلى راسي برضو، وممكن يبقى لينا فرصه ونتعاون مع بعض. بس ابعت لنا فعلا، ابعت لنا على الايميل اللي هو hello@outcircle.net، واكتب البوزيشن بتاعك وحط البورتفوليو بتاعك والسي في بتاعك، تفاصيل كامله عشان اعرف ارجع اكلمك. تمام؟ والبورتفوليو مهم انه يكون بورتفوليو مش عرض شغل. يعني انا مش محتاج اشوف التصميم اللي انت عملته، الكلام بتاع زمان ده خلاص اترمى. انا محتاج اشوف انت بتعرف تعمل ايه وفاهم في ايه، انت كبني ادم ايه اللي جواك هنا. وكنت دايما في حاجه بحب اقولها كده، لما تيجي تبعت الايميل بتاعك بتاع الشغل، ابعت كمان السوشيال ميديا لينكس بتاعتك، الانستجرام لو انت اكتف عليه، فيسبوك لو انت اكتف، لينكد ان، الكلام ده كله. انا محتاج اعرف انت مين، محتاج اعرف شخصيتك عامله ازاي. ممكن يكون شخص مش اشطر حد في الدنيا، لسه ما وصلش، بس بيتعلم وبيعمل بروجرس، بشوفه بينزل وبيشير واكتف ودماغه شغاله. فالحاجات دي ممكن تكون لوحدها كفايه ان الشخص ده بالروح ده بالانرجي اللي عنده دي انا محتاجه عندي في التيم، محتاجه يقوي التيم اللي عندي، يرفع معنوياتهم، يحسسهم ان احنا يلا بنتعلم، يلا عايزين نطلع، يلا عايزين نعمل شغل قوي. فكل دي حاجات مهمه. فحقيقي اتمنى يكون الفيديو مفيد ليكم، واشوفكم ان شاء الله في فيديو تاني. وكان معاكم عمار المسدي. سلام.